الفناء عن النفس. دراسة الطريق دراسة النفس. دراسة النفس نسيانها. نسيان النفس تنور عبر كل شيء. دوجن. نأتي الآن إلى المصدر الأعظم والوحيد للمعاناة، وبالتالي إلى ما هو أكثر أهمية، والذي ينبغي أن تكون حكيما بخصوصه، وهو النفس الظاهرة. انظر إلى تجربتك الخاصة عندما تأخذ الأشياء على محمل شخصي، أو عندما تكون جائعا للاستحسان. ماذا يحدث؟ أنت تعاني بالطبع عندما تعرف نفسك بشيء مثل أنا، أو تحاول أن تمتلك شيئا مالي، فأنت تعرض نفسك للمعاناة، لأن كل الأشياء ضعيفة وزائلة حتما. عندما تقف بعيدا عن الناس الآخرين والعالم باسم أنا، تشعر بأنك منفصل وغير محصن، وأنك تعاني. من ناحية أخرى، عندما تخفف الشعور الخفي بالتضخيم عند عقدة الأنا، عندما تكون منغمسا في دفق الحياة بدلا من الوقوف بعيدا عنه، عندما تبهت الأنا والأنانية إلى خلفية الصورة، ستشعر بمزيد من الهدوء والاستيفاء. قد تكون عايشت هذا الشعور تحت سماء الليل المرصعة بالنجوم، أو على شاطئ البحر، أو عندما ولد طفلك. من المفارقات أنك ستكون أكثر سعادة بقدر ما تكون الأنا حاضرة بشكل أقل هنا، أو كما يقول الرهبان البوذيون والسجناء المحكوم عليهم بالإعدام في بعض الأحيان: لا نفس لا مشكلة. نسأل جميعا نفس السؤال في مرحلة ما من الحياة: من أنا؟ ولا يعرف أحد الجواب حقا. النفس موضوع زلق، وخاصة عندما يكون الموضوع الذي يعتبر نفسه شيئا ماديا. لذلك دعنا نقرب هذا الموضوع الغامض إلى الواقع بنشاط تجريبي. سنحقق في طبيعة النفس في دماغك، ثم نستكشف طرقا للاسترخاء وتحرير النفس للشعور بأنك أكثر ثقة وأمنا وارتباطا مع كل الأشياء. للمزيد من المعلومات حول هذه المسألة العميقة التي تتجاوز نطاق فصل واحد، انظر إلى كتاب ليفين دهاما الذي كتبه أجان شا، وإلى كتاب المحرمات التي تمنعك من معرفة من أنت On the Taboo Against Knowing Who You Are بقلم آلان واتس، أو كتاب أنا ذاك I am that، وهو عبارة عن أحاديث مع سيري نيسارغاداتا ماهاراج، وهذه الأحاديث عن التعاليم الروحية لرامانا ماهاريشي. النفس في دماغك. تتغير تجارب النفس التي عشتها، وهي أن للنفس العديد من الجوانب، وأنها مجرد جزء من الشخص كله باستمرار، وتختلف وفقا للظروف. تعتمد على الركائز المادية للنفس في دماغك. توجد الأفكار والمشاعر والصور وغيرها كنماذج للمعلومات، ممثلة بواسطة نشاط وأنماط للبنية العصبية. بنفس الطريقة تتواجد الجوانب المختلفة للنفس الظاهرة، والتجربة العاطفية والفعالة بكونك نفس كأنماط في العقل والدماغ. السؤال ليس ما إذا كانت هذه الأنماط موجودة، لكن الأسئلة الرئيسية هي ما هي طبيعتها، وهل الذي يبدو أن هذه الأنماط ترمز له الأنا الملك الوحيد والدائم للخبرات وأداة الأفعال موجود حقا، أم أن النفس كأحادي القرن كائن أسطوري نعرف شكله لكنه خيالي؟ للنفس جوانب عديدة. تعتمد العديد من الجوانب النفس على البنيات والعمليات التي تنتشر في أنحاء الدماغ والجهاز العصبي، والمدمجة في تفاعلات الجسم مع العالم. يصنف الباحثون تلك الجوانب من النفس وأسسها العصبية بطرق متنوعة. على سبيل المثال، تنشأ النفس أو المفكرة: أنا أحل مشكلة،
بشكل رئيس في الارتباطات العصبية بين القشرة الحزامية الأمامية وقشرة الفص الجبهي الخارجية العليا وقرن أمون. تنشأ النفس العاطفية أنا منزعج في اللوزة والغدة النخامية والسترياتوم، وهو جزء من العقد القاعدية وجذع الدماغ العلوي. تتعرف أجزاء مختلفة من عقلك على وجهك في مجموعة صور. تتعرف على شخصيتك، تختبر المسؤولية الشخصية وتنظر إلى الحالات من وجهة نظرك بدلا من وجهة نظر شخص آخر. تتضمن النفس المتعلقة بسيرة المرء الذاتية النفس المفكرة وبعضا من النفس العاطفية، وتعطي معنى الأنا الذي لديه ماض ومستقبل فريد. تتضمن النفس الأساسية الشعور الأساسي بالأنا غير اللفظي إلى حد كبير، والذي له إدراك ضئيل بالماضي أو المستقبل. إذا تضررت القشرة الجبهية والتي تزود معظم الركائز العصبية للنفس المتعلقة بسيرة المرء الذاتية، فستبقى النفس الأساسية رغم قلة الإحساس بالاستمرارية مع الماضي أو المستقبل. من ناحية أخرى، إذا تضررت الهياكل الجذعية وتحت القشرية للدماغ والتي تعتمد النفس الأساسية عليها، فسوف تختفي النفس الأساسية ونفس السيرة الذاتية، ما يدل على أن النفس الأساسية هي الأساس العصبي والعقلي لنفس السيرة الذاتية. عندما يكون عقلك هادئا جدا، تكون نفس السيرة الذاتية غائبة إلى حد كبير، ويفترض أن هذا يتوافق مع إخماد نسبي للمواد العصبية المتفاعلة. وتحسن التأملات التي تهدئ العقل مثل تمارين التركيز التي استكشفناها في الفصل السابق. السيطرة الواعية على عملية الإخماد هذه. تظهر النفس كمادة عندما تفكر عمدا بنفسك: هل من الأفضل تناول الطعام الصيني أو الإيطالي الليلة؟ كيف ذلك؟ أنا متردد للغاية. أو عندما تنشأ ارتباطاتك بنفسك بشكل عفوي في الوعي. هذه الصورة من الأنا هي محتويات داخل قصة فيها تسلسل للقطات مؤقتة من النفس تتحول إلى فيلم لنفس متماسكة ظاهريا مع مرور الوقت. تعتمد مرجعية النفس القصصية على خط الوسط للبنيات القشرية، وعلى تقاطع الفص الصدغي والجداري كذلك، وعلى النهاية الخلفية للفص الصدغي. تؤدي هذه المناطق من عقلك العديد من الوظائف الأخرى أيضا، على سبيل المثال التفكير في أمور الناس الآخرين، إجراء تقييمات، وإطلاق الأحكام. ولذا لا يمكن القول بأنها متعلقة بالنفس على وجه التحديد. والأهم من ذلك أن النفس كموضوع هي المعنى المادي لكونك الخائض للتجارب، وللوعي ذاتية ملازمة له، أي موقع لمنظور معين. على سبيل المثال يعود إلى جسدي وليس إلى جسدك. هذا الموقع مؤسس في ارتباط الجسم مع العالم. على سبيل المثال عند تشغيل رأسك لإجراء مسح لغرفة ما، فإن ما تراه مرتبط بحركاتك الخاصة تحديدا. يضع الدماغ فهرسا لتجارب لا حصر لها للعثور على الميزة المشتركة بين هذه التجارب. تجريبها في جسم واحد معين في الواقع تنشأ الذاتية من التمييز المتأصل بين هذا الجسم وذلك العالم. بالمعنى الأوسع، لا يتم توليد الذاتية في الدماغ وحسب، بل في التفاعلات المستمرة للجسم مع العالم. باختصار، ومن وجهة نظر عصبية، الشعور اليومي بكونك نفسا موحدة وهم مطلق. تبني الأنا المتماسكة والصلبة ظاهريا على العديد من الأجهزة الفرعية والأجهزة المتفرعة من الفرعية على مدار التطور، مع عدم وجود مركز ثابت، والإحساس الأساس بأن هناك مادة للتجربة ملفق من لحظات مختلفة لا تعد ولا تحصى من الذاتية. النفس مجرد جزء واحد من المرء. المرء جسم عقل بشري ككل، نظام مستقل وديناميكي ينشأ بالاعتماد على الثقافة البشرية والعالم الطبيعي. أنت شخص وأنا شخص، لدى الأشخاص تاريخ وقيم وخطط، وهم جديرون بالنقد
ويجنون عواقب ما يزرعون. يستمر الشخص بالوجود ما دام الجسم على قيد الحياة والدماغ سليما إلى حد معقول، ولكن كما رأينا ليس للمحتويات العقلية ذات الصلة بالنفس حالة عصبية خاصة، وليست سوى جزء من التيار المستمر من النشاط العقلي. بغض النظر عن أي جانب من جوانب النفس يكون نشيطا لحظيا، فإنه يشغل جزءا صغيرا من شبكات الدماغ العديدة فقط، حتى أن تلك الجوانب من النفس التي يتم تخزينها في الذاكرة البادية والضمنية تأخذ جزءا فقط من مستودع المخ للمعلومات عن العالم والمعالجة الإدراكية والعمل المتقن وغير ذلك. النفس جزء واحد من الشخص كله وحسب. علاوة على ذلك يمكن لمعظم جوانب الشخص أن تثمل بمرح دون أنا توجهها. على سبيل المثال تنشأ معظم أفكارك دون أي خلق متعمد. نشارك جميعنا في الكثير من الأنشطة العقلية والجسدية بشكل روتيني دون أنا. تجعل هذه الأحداث تقع في الحقيقة كلما كان وجود النفس أقل كلما كان ذلك أفضل في كثير من الأحيان، لأن ذلك يحسن أنواعا كثيرة من أداء المهمات والأداء العاطفي. ليرى أدب حتى عندما يبدو ذلك وكأن النفس اتخذت قرارا واعيا، فإن هذا الخيار هو نتيجة للعوامل اللاواعية في كثير من الأحيان. لا يحتاج الإدراك بشكل خاص إلى نفس لتشغله، فجوانب النفس تظهر وتنتشر في الإدراك، ولكن الإدراك يبقى كحقل من الوعي مستقل عن تقلبات النفس. فلنجرب ذلك. كن يقظا للثواني الأولى من سماعك لشيء جديد أو لرؤيتك له. يتبلور تصور أدنى في الإدراك بداية دون إحساس بالوجود في كثير من الأحيان، وكذلك الأنا التي تدرك ذلك بعدها يصبح من الممكن ملاحظة شعور متنامي بارتباط النفس بالتصور، وخاصة إذا كان له أهمية شخصية. لكن من الواضح أن الإدراك يستطيع القيام بعمله بشكل مباشر دون مادة. نفترض بشكل روتيني أنه ثمة مادة لإدراك لاحتوائه على الذاتية. كما رأينا أعلاه يفارس الدماغ لحظات من الذاتية للعثور على مادة واضحة، لكن الذاتية مجرد طريقة لبناء الخبرة. إنها ليست كيانا بل كائن شبحي ينظر من خلال عينيك. في الواقع تأتي ملاحظة تجربتك الخاصة بالنفس المادة الظاهرة غالبا بعد الواقع. تشبه النفس بطرق عدة شخصا يجري خلف موكب جميل قيد التنفيذ وينادي باستمرار: شاهدوا ما أنشأته. النفس تتغير باستمرار، كما تأتي أجزاء مختلفة من النفس إلى المقدمة ثم تفسح المجال لأجزاء أخرى. كذلك تفعل المجموعات العصبية اللحظية التي تمكنها من ذلك. إذا كان من الممكن رؤية تدفق الطاقة لهذه المجموعات كمسرحية مضاءة، فإن عرضا استثنائيا سينتقل عبر رأسك. لا يدوم أي مظهر من مظاهر النفس في الدماغ. تبني النفس باستمرار ثم تفكك لتبني مرة أخرى. تبدو النفس متماسكة ومستمرة بسبب الكيفية التي يشكل الدماغ تجربة واعية بها. تخيل 1000 صورة تتراكب واحدة مع الأخرى، تأخذ كل واحدة بضع ثوان لتتطور إلى صورة واضحة ثم تتلاشى. يخلق هذا البناء المركب للتجربة وهم الاندماج والاستمرارية، كما يخلق 22 إطارا ثابتا في الثانية ما يشبه الحركة في الفيلم. وبالتالي نحن نعيش الآن على أنه شريحة رقيقة من الزمن تظهر في كل لقطة من التجربة بشكل حاد وتنتهي فجأة، ولكن كفترة متحركة تقريبا من 1 إلى 3 ثوان ثم تتضاءل وتتلاشى عند كل نهاية. ليس المهم أن لدينا نفس، لكن المهم أننا صنعناها. كالقول المشهور لبوكمنستر فولر: يبدو أنني فعل. تعتمد النفس على الظروف. تعتمد أجزاء النفس الموجودة على العديد من العوامل في أي لحظة،
بما في ذلك الموروث الجيني والتاريخ الشخصي والمزاج والمواقف. تعتمد النفس كثيرا على انطباع الشعور بالتجربة على وجه الخصوص. عندما يكون انطباع الشعور محايدا تميل النفس للتلاشي في الخلفية، ولكن حالما يظهر شيء صار أو غير صار بشكل واضح كبريد إلكتروني مثير للاهتمام أو ألم جسدي، فإن النفس تنتقل بسرعة من انطباع الشعور إلى الشهوة، ومن الشهوة إلى التشتت. تنشأ النفس حول الرغبات القوية، أيها تأتي أولا، هل الأنا من الرغبة أم الرغبة من الأنا؟ تعتمد النفس على السياق الاجتماعي بشكل كبير أيضا. امشي إلى الأمام عرضيا، ليس ثمة شعور كبير بالنفس، ولكنك تحيا أجزاء كثيرة من النفس في غضون ثوان. عندما تصطدم بصديق قديم كذكريات لتجارب معاشة أو تساؤل كيف تبدو أنت. لا تتحفز النفس من تلقاء نفسها أبدا. تطورت في البداية على مدى عدة ملايين من السنين، وتشكلت من خلايا تقلبات التطور وانعطافاته، وهي تظهر في أي لحظة من اليوم من خلال الأنشطة العصبية التي تعتمد على أنظمة الجسم الأخرى. تعتمد هذه النظم على شبكة من العوامل الداعمة التي تتراوح بين متاجر البقالة والثوابت الفيزيائية لهذا الكون، والتي تبدو تعسفية ولكنها مثيرة للإعجاب، والتي تجعل الشروط قابلة للحياة مثل النجوم والكواكب والماء. النفس ليس لديها وجود مطلق وكامن وغير مشروط ومنفصل عن شبكة الأسباب التي تنشأ منها وفيها وعلى أساسها. النفس كأحاد القرن، تكثر صور ذات الصلة بالنفس في العقل وبالتالي في الدماغ. هذه الأنماط من المعلومات والنشاط العصبي حقيقة بالتأكيد، لكن ما تشير إليه تحديدا أو ضمنيا وهو أنا موحدة مستقلة دائمة، والملك الأساسي للتجارب ووكيل الأفعال لا وجود له بالأساس. توسع الأنشطة المتعلقة بالنفس ومضاعفتها في الدماغ ولا توحد، فهي متغيرة وعابرة وليست دائمة، وتعتمد على تغير الظروف بما في ذلك تفاعلات الجسم مع العالم. لا يعني كوننا نملك شعورا بالنفس أننا نفس. يجمع الدماغ لحظات غير متجانسة من النفسنة والذاتية في وهم من التماسك المتجانس والاستمرارية. النفس شخصية خيالية حقا، من المفيد التصرف كما لو كانت حقيقية في بعض الأحيان، كما سنرى أدناه. العب دور النفس عندما تحتاج إلى ذلك، ولكن حاول أن تتذكر أنك كإنسان متشابك ديناميكيا مع العالم، أكثر حيوية وإثارة للاهتمام وقدرة وروعة من أي نفس. النفس الظاهرة جيدة لبعض الأشياء، فهي وسيلة مريحة لتمييز شخص عن آخر، وهي تجلب الشعور باستمرارية تجارب الحياة المتنوعة المرتبطة ببعضها البعض، من خلال رؤية أنها تحدث لأنا محددة، كما أنها تضيف الحيوية والالتزام إلى العلاقات. أنا أحبك عبارة أقوى بكثير من ثمة حب ينشأ هنا. يوجد الشعور بالنفس عند الولادة بشكل ناشئ، ويطور الأطفال بنيات النفس الأساسية عند سن 5 عادة، فإن لم يفعلوا تكون علاقاتهم ضعيفة للغاية. تستخدم العمليات ذات الصلة بالنفس في الدماغ لأسباب وجيهة. ساعدت هذه العمليات أسلافنا على النجاح في تكوين فرق اجتماعية من الصيادين لعبت فيها الديناميات الشخصية دورا قويا للبقاء. ليس الهدف هنا الدفاع عن النفس أو تبريرها، لكن لا ينبغي تحقيرها أو قمعها. لا تجعل النفس مميزة، إنها نمط عقلي ناشئ غير مختلف بشكل قاطع عن أي موضوع عقلي آخر بكل بساطة، ولا أفضل منه. عندما تستخدم الأساليب التي تأتي لاحقا، فأنت لا تقوم النفس أو تجعلها مشكلة، بل أنت ترى من خلالها وتشجعها على الاسترخاء وحسب، لتتبدد مثل الضباب الصباحي تحت الشمس. وماذا يتبقى بعدها؟ الرحابة المفتوحة والحكمة والقيم والفضائل والفرح العذب الناعم. حرر الهوية.
إحدى الطرق التي تنمو بها النفس هي مساواة نفسها بالأشياء. لسوء الحظ عندما تعرف نفسك بشيء ما تجعل مصيره مصيرك، ومع ذلك كل شيء في هذا العالم ينتهي في نهاية المطاف. لذلك يجب أن تكون منتبها لكيفية تعريف نفسك بالمواقف والأشياء والأشخاص. التساؤل الكلاسيكي هو طرح أسئلة كهذه: هل أنا هذه اليد؟ هل أنا هذا الاعتقاد؟ هل أنا هذا الشعور بالأنا؟ هل أنا هذا الإدراك؟ قد تتبع السؤال بإجابة صريحة مثل: كلا، أنا لست هذه اليد. كن حذرا بشأن تحديد هويتك بالوظائف التنفيذية بشكل خاص. لاحظ كم مرة ينجح فيها عقلك بوضع الخطط والخيارات دون توريط الكثير من الأنا، كقيادة السيارة إلى العمل. كن متنبها أيضا حول تحديد هويتك بالإدراك. اسمح بظهور الإدراك دون الحاجة إلى تحديد هويتك به أو توجيهه. اعتبر أنا ولي وأشكال أخرى من النفس مجرد مواضيع عقلية أخرى، أفكار كأية أفكار أخرى. ذكر نفسك: أنا لست أفكارا، أنا لست هذه الأفكار من الأنا. لا تعرف نفسك بالنفس. لا تستخدم كلمات النفس أنا ونفسي ولي أكثر مما يجب. حاول الحصول على فترة زمنية محددة كساعة في العمل دون استخدامها على الإطلاق. دع التجارب تتدفق من خلال الإدراك دون أن تعرف نفسك بها. إذا تم التعبير شفويا عن هذا الموقف سيكون شيئا مثل: الرؤية تحدث، هناك إحساس، الأفكار تنشأ، الشعور بالنفس يظهر. تحرك وخطط واشعر وتحدث مع أقل ما يمكن من افتراض النفس. مدد هذا التيقظ إلى الأفلام المصغرة التي تدور في جهاز محاكاة عقلك. لاحظ كيف يتم تضمين افتراض النفس في معظم هذه الأفلام، حتى عندما لا تكون النفس شخصية واضحة. يعزز هذا التضمين النفس عندما تتفاعل الخلايا العصبية وتتصل مع بعضها في محاكاتك. بدلا من ذلك ارس موقفا عاما. صل أيضا إلى أفلام مصغرة يمكن أن تدرك الأحداث فيها من منظور عقل جسم محدد دون الحاجة إلى أن تكون أنا للقيام بالإدراك. ولعل الأهم من ذلك كله هو أن النفس تنمو من خلال أهمية النفس، وترياقها هو التواضع الصحي. أن تكون متواضعا يعني أن تكون طبيعيا وغير مدع، لا أن تكون ممسحة أو خجولا أو أدنى منزلة من غيرك. يعني أنك لا تضع نفسك فوق الآخرين فحسب. إن التواضع يشعرك بالسلام. لا ينبغي أن تعمل على إثارة إعجاب الناس، كما ينبغي أن لا يكون أحد على خلاف معك لكونك طموح أو حكمي. كن جيدا مع نفسك. من المفارقات أن الاعتناء بنفسك يدعم التواضع، لأن شبكات النفس في الدماغ تنشط عندما تشعر بالتهديد أو بأنك غير مدعوم. تأكد من أن احتياجاتك الأساسية يعتنى بها جيدا للحد من هذا التنشيط. على سبيل المثال، نحن بحاجة إلى الشعور بالرعاية جميعا. يمتص التعاطف والثناء والحب من الآخرين، وخاصة في الطفولة في الشبكات العصبية التي تدعم مشاعر الثقة والجدارة. ولكن إذا كنت تتلقى هذه المشاعر بطريقة ناقصة على مر السنين، فمن المحتمل أن ينتهي بك الأمر مع فجوة في قلبك. تصبح النفس مشغولة جدا بشأن تلك الفجوة، وتحاول وضع غطاء عليها من خلال الصبر أو إصلاح اللحظي من خلال التشبث. يؤدي هذا بك إلى جانب كونك مزعجا للآخرين إلى تلقي تعاطف وثناء وحب أقل من أي وقت مضى. هذه الاستراتيجيات لا طائل تحتها، لأنها لا تعالج القضية الأساس. املأ الفجوة في قلبك بدلا من ذلك من خلال تشرب الخير لبنة واحدة في كل مرة. بغض النظر عن حجم الفجوة لديك، يوفر كل يوم لك بعض الطوب. وجه الانتباه للأشياء الجيدة عن نفسك واهتمام الآخرين بك وقبولهم لك، ثم تشرب التجربة. لا تسد لبنة واحدة الفجوة، لكن إذا واصلت يوما بيوم
ولبنة فلبنة فستملأها حقا. إن العناية بنفسك كالكثير من الممارسات هي طوف لعبور نهر المعاناة. إذا استخدمنا استعارة منبوذة لن تحتاج الطوف عند وصولك إلى الجانب الآخر، سيكون لديك مواردك الداخلية ولن تضطر إلى البحث عن أدلة على قيمتك بعد الآن. استرخي بشأن ما يعتقده الآخرون. تطورنا لنهتم بسمعتنا بشكل كبير، لأن السمعة تؤثر على ما إذا كان آخرون في الفرقة سيدعمون فرص الفرد في البقاء على قيد الحياة أو يخذلونها. إنه أمر بشري تماما أن تتمنى أن تحترم ويعتز بك وأن تسعى إلى ذلك بنفسك، لكن الوقوع فيما يعتقده الآخرون هو مسألة مختلفة. كما قال سانت ديفا: لماذا ينبغي أن أفرح عندما يشيد بي الناس؟ سيكون هناك آخرون يحتقرون وينتقدون. ولماذا أشعر باليأس عندما يوجه إلي اللوم بما أن هناك آخرون يظنون بي خيرا؟ فكر في مقدار الوقت الذي تقضيه في التفكير حتى بأحدق الطرق في الجزء الخلفي من المحاكي حول ما يعتقده الآخرون عنك. كن متنبها من فعل الأشياء للحصول على الإعجاب والثناء. حاول بدلا من ذلك التركيز للقيام بأفضل ما يمكنك. فكر بالفضيلة والإحسان والحكمة. إذا واصلت المحاولة بصدق أن تكون هذه الصفات فذلك كل ما يمكنك القيام به، وهو كثير. لست بحاجة إلى أن تكون متميزا. اعتقادك أنك بحاجة إلى أن تكون مميزا حتى تستحق الحب والدعم يضع حاجزا عاليا جدا يتطلب الكثير من الجهد والتوتر لإزالته يوما بعد يوم، ويهيئك للنقد الذاتي والشعور بعدم الكفاءة وعدم القيمة ما لم تحصل على الاعترافات التي تشتهيها. حاول بدلا من ذلك أن تتمنى الخير لنفسك بهذه الطرق. أتمنى أن أحظى بالحب دون أن أكون مميزا. أتمنى أن أقدم مساهمة دون أن أكون مميزا. فكر في التخلي عن الخصوصية المميزة، بما في ذلك أن تكون مهما ومحط إعجاب. التخلي هو نقيض التشبث، وبالتالي المسار الجذري إلى السعادة. قل عبارات مثل هذه في عقلك ولاحظ ما تشعرك به. أتخلى عن كوني مهما. أتخلى عن البحث عن الاستحسان. أشعر بالسلام في هذا الاستسلام. أحبب الشخص الذي هو أنت بقدر ما كنت تهتم بأي شخص عزيز عليك، لكن لا تحبب النفس أو موضوع عقلي مجرد آخر. يتنامى الإحساس بالنفس عندما تنفصل عن العالم، وبالتالي فإن تعميق الشعور بالارتباط مع العالم سيقلل من الشعور بالنفس. ينبغي أن يرتبط جسمك بالعالم كي تعيش، كي تتم عملية الأيض عبر التبادل المستمر للطاقة والمادة. وبالمثل فإن دماغك ليس منفصلا بشكل أساسي عن بقية الجسم الذي يغذيه ويحميه. لذلك وبالمعنى العميق الدماغ متصل بالعالم. وكما رأينا مرارا يشكل العقل والدماغ نظاما متكاملا، وبالتالي فإن ذهنك وعالمك مرتبطان معا. يمكنك تعميق هذا الفهم بطرق متنوعة. تأمل بدفقات الأغذية والمياه وأشعة الشمس التي تحافظ على جسمك. انظر إلى نفسك كأي حيوان آخر في اعتمادك على العالم الطبيعي. اقضي وقتا أطول في الطبيعة. الفت الانتباه إلى جانب الفضاء في بيئتك كالحجم الفارغ من الفضاء في غرفة معيشتك، أو الفضاء الذي تتحرك فيه السيارات عبره في طريقك إلى العمل. إن القيام بذلك بشكل طبيعي يوجه التنبه إلى الأشياء ككل. كن واسعا وكبيرا بتفكيرك. على سبيل المثال، فكر عند شراء البنزين في الشبكة الكبيرة من الأسباب التي ساعدت في إنتاج النفس الظاهرة. قد تشعر عند قيادة السيارة بالتوتر أو انشغال البال. أشرك محطة الغاز أو الاقتصاد العالمي
وفي نهاية المطاف عوالق الكائنات الحية القديمة والطحالب التي سحقت تحت الأرض لتتحول إلى نفط. انظر كيف تعتمد هذه الأسباب على شبكة واسعة تشمل النظام الشمسي ومجرتنا والمجرات الأخرى والعمليات الفيزيائية للعالم المادي. انتقل إن أمكن إلى الإطار النهائي، الكمال والكلية التي هي كل شيء. على سبيل المثال، العالم الذي تراه في متناول اليد بما في ذلك جسمك وعقلك داخله هو مجرد شيء واحد فقط. يمكنك ملاحظة هذه الكلية الواحدة في أي لحظة. كن مرتبطا بالحياة. كم مرة نضع راحتنا قبل حياة كائن آخر حتى نملى على المرحاض؟ هذه ليست قسوة متعمدة بل أنانية. انظر إلى المخلوق مباشرة. البعوضة، الفأرة، ستعرف أنها تريد أن تعيش كما تريد أنت أن تعيش تماما. كيف سيبدو الأمر أن تقتل من أجل راحة شخص ما؟ خذ على عاتقك التدرب على عدم القتل لراحتك الخاصة. يشدك هذا إلى الشعور بالمزيد من القرابة لكل الحياة، لأنك كمخلوق في انسجام مع الكائنات الأخرى ستعامل العالم كامتداد لنفسك. عدم إيذاء نفسك يستتبع عدم إيذاء العالم. إن الطيبة مع العالم هي الطيبة مع نفسك. عندما تبدأ النفس في التلاشي والسقوط يمكنك أن تتساءل كيف تعيش. لكل من تلك الحيوانات مكانها ومساهماتها، وأنا لي مكاني ومساهماتي. لم يكن أحد منا مهما، ولكن من الجيد أن أكون في مكاني وأزدهر هناك. من الجيد أن تسترخي وتكون الكل لتكون جزءا معربا عن الكل. من الجيد أن تتمنى الخير لنفسك تماما كما تتمنى الأفضل لأي كائن حي. من الجيد أن تقوم بعمل جيد وفقا لطبيعتك الخاصة بدماغك البشري بقدر ما تستطيع في هذه الحياة على طريق السعادة والحب والحكمة. ما الذي يبقى عندما تتلاشى النفس ولو مؤقتا؟ الحركة الصادقة للمساهمة والرغبة في الازدهار والنجاح كحيوان بشري من 6 مليارات، أي أن تكون بصحة جيدة وقوية وتعيش سنوات عديدة أخرى، أن تكون عطوفا وطيبا، أن توقظ الوعي المحب والمضيء باستمرار والرحب، أن تشعر بالحماية والدعم، أن تكون سعيدا ومرتاحا وهادئا وراضيا، وأن تعيش وتحب بسلام.